الحمد لله، التألق تاعي بدا هنا مع وفاق سطيف، كان بالتتويج برابطة أبطال إفريقيا الحمد لله. وبعدين توجهت للدوريات الخليجية وين لعبت مع فرق، يعني فرق عندها مستوى، عندها سمعتها في الخليج، والحمد لله قاعد نوصل المسيرة تاعي ونمثل اللاعب الجزائري في الخارج.